اهلا بكم في قناه سي كروشيت. لما قررت اعمل كورس كامل لتعليم اساسيات الكروشيه للمبتدئين، شفت فيديوهات كتيره جدا من قنوات مختلفه بتشرح كورسات الكروشيه، بس مش بتوضح التريكات اللي ممكن اي مبتدئ يقع فيها، ودي في حد ذاتها كارثه كبيره جدا. فانا قررت ان انا اعمل لكم كورس كامل لتعليم اساسيات الكروشيه من البدايه حتى الاحتراف، واعلمكم كل التريكات اللي ممكن تفلت منك او تقعي فيها، بحيث انك تطلعي الشغل بشكل محترف وبطريقه سهله ومبسطه جدا. فيلا بينا نشوف دلوقتي مع بعض اول درس من كورس تعليم اساسيات الكروشيه، وهو عقدة البداية. اول حاجة عمل عقدة البداية، وعقدة البداية ليها اكتر من طريقة، فانا هستخدم 4 طرق وتشوفي الطريقة السهلة ليكي وتنفذيها. فنركز بقى مع بعض. اول طريقة، بجيب الخيط، بيكون الخيط القصير على ايدي اليمين والخيط الطويل على ايدي الشمال. فبجيب الخيط القصير على الخيط الطويل بالشكل ده، وتكون معايا دايرة اهو بالشكل دي. فبمسك الدايرة دي وبسحبها على الخيط الطويل، بتكون في النص كده زي خيط كده في النص. بمسك الخيط دوت وبسحب وبشد كده، وبكده اتكونت معايا عقدة البداية بالشكل ده. طيب لو انا حابة اضيق عقدة البداية دي شوية، فبمسكها من الخيط الطويل وبشدها كده بالشكل ده، وبكده بدأت تضيق معايا. شايفين؟ تاني، بجيب الخيط القصير على الخيط الطويل بالشكل ده، اتكون معايا حلقة او دورية كده. بمسك الدورية دي وبسحبها لورا بالشكل ده على الخيط الطويل، اتكون معايا زي خيط كده في النص. بسحب الخيط دوت وبطلع كده لحد ما اتكونت معايا عقدة البداية زي ما انتوا شايفين كده. شايفين شكلها؟ طيب لو حابة اضيقها، قلت بشد الخيط كده الطويل منها لحد ما بتضيق معايا. شايفين؟ دي اول طريقة. الطريقة التانية، بجيب الخيط وبجيب صباعيني الاتنين دول بس، وبقلبهم كده بالشكل ده، وبجيب الخيط وبلف الخيط على ايدي على شكل كروس بالشكل ده، او شكل حرف الفي. شايفين؟ بقلب كده ايدي، بلاقي اتكون معايا حلقتين اهم بالشكل ده. فبمسك الحلقة الاولى برفعها كده وبدخل كده من تحتيها، وبشد الحلقة التانية بالشكل ده، وبطلع صباعيني الاتنين من الحلقة، وبشد كده الحلقة لحد ما تعمل عقدة البداية. شايفين شكلها؟ لو حابة اضيقها بشد كده الخيط لحد ما بتضيق معايا. شايفين؟ تاني، بجيب صباعيني الاتنين وبقلبهم كده، وبجيب الخيط وبلف الخيط كده على ايدي على هيئة كروس بالشكل ده. شايفين؟ بقلب كده ايدي، بلاقي اتكون معايا حلقتين. بمسك الحلقة الاولى برفعها كده وبدخل من تحتها. شايفين؟ وبجيب الحلقة التانية وبشد كده الحلقة التانية من الحلقة الاولى، وبسحب كده ايدي بالشكل ده، وبكده اتكونت معايا عقدة البداية. شايفين؟ بالشكل ده. لو حابة اضيقها، قلت بضيقها من الخيط بالشكل ده بكل سهولة. شايفين؟ الطريقة التالتة، بجيب الخيط وبحطه على اي ترابيزة بالشكل ده، وبجيب الخيط القصير وبحطه على الخيط الطويل بالشكل ده، اتكون معايا دايرة. بمسك الدايرة دي وبمسك الخيط كده من النص، وبرجع الدايرة دي على الخيط الطويل بالشكل ده. شايفين؟ وبمسك الحلقة اللي اتكونت في النص دي وبسحب كده، بمسك كده الحلقتين او الخيطين اللي تحت دول بايدي اهم، وبسحب كده لحد ما تعمل عقدة البداية معايا بالشكل ده. شايفين؟ وبشد طبعا عشان اضيق عقدة البداية بالشكل ده. تاني، بحط الخيط على اي ترابيزة، وبجيب الحلقة او بجيب القطعة الصغيرة او الخيط القصير بجيبه على الخيط الطويل لحد ما تكون دايرة. الدايرة دي بسحبها لورا بالشكل ده، بتكون خيط في النص. بمسك الخيط دوت وبسحبه بالشكل ده لحد ما يتكون معايا عقدة البداية. شايفين؟ طبعا لو حابة اضيقها بشد كده الخيط لحد ما الحلقة تضيق معايا. ودي كده الطريقة التالتة. طيب الطريقة الرابعة، بجيب الخيط وبجيب صباعيني وبقلب كده صباعيني، وبجيب الخيط وبلفهم على ايدي بالشكل دوت، بس على هيئة حرف كروس او حرف الفي بالشكل ده. بقلب ايدي، بيكون معايا حلقتين على ايدي. بمسك الابرة وبدخل تحت الحلقة الاولى وبسحب الحلقة التانية من على ايدي بالشكل ده. شايفين؟ وبطلع ايدي من الحلقة بالشكل ده وبشد الخيط. شايفين؟ وبكده اتكونت معايا عقدة البداية
وده شكلها. لو حابه اضيقها بفضل اشد كده لحد ما الحلقه تضيق معايا بالشكل ده. تاني الطريقه الرابعه، بجيب ايدي بقلبها وبجيب الخيط، بلف الخيط على ايدي على شكل حرف كروس او شكل الفي بالشكل دوت. بقلب ايدي بلاقي حلقتين على ايدي، بجيب الابرة بدخل تحت الحلقة الاولى بالشكل دوت، وبجيب الحلقة التانية وبسحب كده الحلقة وبطلع ايدي من الحلقة، وبمسك كده الخيط وبشد كده الخيط لحد ما يتعمل معايا عقدة البداية بالشكل ده. شايفين؟ وبكده اتكونت معايا عقدة البداية وده شكلها. شوفي انهي الطريقة اللي تناسبك واقعدي جربي كده مع نفسك لحد ما ترتاحي للطريقة اللي تشوفيها مناسبة ليكي. بتمنى فيديو النهاردة يكون عجبكم والشرح يكون واضح. ما تنسيش لو عجبك الفيديو تعملي لي لايك ومشاركة مع الاصحاب وتعملي لي كومنت جميل زيك علشان يوصلك كل جديد من فيديوهاتي. بتمنى لكم التوفيق والنجاح دايما. باي باي.